مرحبا، وين موجودين؟ وين بقى موجودين؟ هني بسفير مول معك مول صحار، جايين مع طياب الملوك. يقول لك مسوي عروض لا صارت ولا استوت من 44 الى 85، ولا يفوتكم الاشياء اللي معهم. على جميع الافرع هذه على الخصومات. جميع الافرع. كم فرع ما اذكرني؟ 17 فرع. فرع بعمون، كل هدي عليها عروض معك. يا سلام. لا تفوتوا، لا تفوتوها، انصحكم فيه. ما انتبهت لكم، ما شفتكم. سوى عملية حق عيونك. صل عني، صل عني، ما مسوي عملية ولا غيره، يعني تخلي عمرك ما تعرف. اول ما تدخل السفير مر على يديك اليمين اطياب الملاك. العروض اللي بنتكلم عنها تشمل جميع افرع اطياب الملاك ال 17 الموجودة في انحاء السلطنة. هذه ال 17 افرع والتوسعه اللي استوت عندهم ما استوت الا انه طول بعمرك، عطورهم طيبة وشغلهم طيب. ويا مرحبا. متابع وشوف العروض الطيبة اللي مقدمينها اطياب الملاك. نعم. يجيك هذا طول بعمرك ال box المرتب، العطرين، عطر مياسم، عطر انجله، زايد بخور، مخلط اطياب الملاك. هذا ال box المرتب على كم سعره؟ قبل طعموك ب 700، الحين ب 220 ريال. نعم ها. على كم؟ قبل ب 700، الحين 220. أشوف. قبل ب 70، حاليا على 22 ريال. ما ب 70، اشوف صدق سامحنا النظر، من 70 قبل، الحين ب 22 ريال. على 22 ريال. واذا ما بغيت عطر مياسه بدله طول بعمرك بعواش. طول بعمركم منين نتكلم عن عطور اطياب الملاك ما يبالها كلام، يقول لك طول بعمرك الكتاب واضح من عنوانه. نعم. هذا عطوراتهم وسمعتهم ضاربه بر بحر. يا ان سلام. بغيتها في الثبات ثبات، ان بغيت في الروايح نعم. لا حدث لا حرج. من تصير مكان عرف ان العربان بتسالك من وين متعطر. يا سلام. هذا طول بعمرك العرض الثاني يجيك بخور مخلط اطياب الملاك نعم. مع انجله بهذا ال box المرتب على كم السعر؟ خلينا نفسخ النظارة، من 400 ل 140 ريال. ابو سيف تخيل الله وتخيلك بس. ابو راشد على كم؟ طال عمرك من 40، الحين حاليا ب 14 ريال. على 14 ريال بخور مخلط طياب الملاك مع عطر انجله. ويا مرحبا. راشد انا اخاف. هذا ابو راشد هذا. اسمع، لا تخلي عمرك تعرف كل شيء. هذا ابو راشد. انت اشوف. اسمع. اقول. بقول لك شيء. انا قول، انا اعرف. شوف احنا نعرف انك تعرف، اعرف. لكن اليوم احنا عاذرينك. يعني معنيين بي من ناكل، يعني انت تقول لي عذرنا. اذا انت عين من الله خير، الريال ما يبي يبيع سامانه، انا براتبه. ويوم ما تشوف. عشان اقول ما دعت مال، كل عروضه رخيصة اليوم. يا ابوي عين من الله خير. خليك يا ريس كمل بعد. شوف طول بعمرك العرض الثالث يجيك عطر الزعفران مع عطر ريتشر زائد هذا البخور، بخور مخلط اطياب الملاك. هذا ال box المرتب العطرين مع البخور على كم السعر؟ كان ب 52 وحاليا ب 17 ريال. على 17 ريال. يا سلام سلم. طول بعمرك العرض الثالث. العرض الثالث، العرض الرابع. انا متعمد اقول الثالث، ابى اشوفك مركز ولا ما مركز. كذاب. العرض الرابع طول بعمرك يجيك بخور مخلط طياب الملاك مع عطر فنيزيا، سابقا كان على كم؟ 36 ريال. وتو على كم؟ على 12 ريال. على 12 ريال. ويا مرحبا بكم، يجيك بهذا ال box المرتب، ان بغيت تهداه حد كان مرة يصلح هديه. حطها بال box. على 12 ريال. ويا مرحبا. بغيت عطور بالحبه كان موجودة نعم. عندهم. انواع واشكال من العطور، اظني لو بيلس اصور عطر بيدن علي الفير وانا ما مخلص. بليس بالمحل. ان بغيت بخمسة شيء وبغيت بسته موجود. وبغيت بسبعة موجود. وبغيت بتسعة موجود. وبغيت ب 11 موجود. وبغيت ب 15. شوف قابوس السلام سابقا كان سعره، هذا اذكر ان شارنا ذيك الايام على 50 ريال. نعم. حاليا سعره على كم؟ 75 ب 11 ريال. السلام عليكم، من 75 ب 11 ريال. انا هذا فترة نعم خذيته ب 50 ريال. يا سلام سلام. تو شو سعره على كم؟ ب 11 ريال. على 11 ريال. ويا مرحبا بكم، انواع واشكال من العطور. ان بغيت الادهان انواع واشكال من الادهان بتحصلها موجودة. هذا ان بغيت المسك. يا سلام. هذا طول بعمرك سابقا سعر ربع توله تعرف على كم؟ على كم؟ على 3 ريالات. حاليا الجماعة مسوين عرض الاربع حبات على 5 ريالات. شيل ودي. ان بغيت العود الخشب موجود، ان سلام. بغيت العود الهندي الاصلي موجود، ان بغيت هنا شوف الادهان انواع واشكال من الادهان بتحصلها موجودة في طياب الملا. ويا مرحبا بكم، كلها باسعار طيبة.